سبحان الله. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية وجوه اللهم زد فزد أحسنت وزينت ما شاء الله. لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها عين جارية وإلى الجبال كيف
ثم إن علينا حسابهم أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. ما شاء الله، سبحان الله، ما شاء الله. إلا من تولي وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها. ما شاء الله، سبحان الله، سبحان الله. والنهر إذا جلاها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها. ما شاء الله. والأرض وما طحيها ما شاء ونفس وما سويها الله. والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها ما شاء الله، الله. قد أفلح من زكيها
الله. كذبت ثمود بطغواها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله الله. صلوا عليه وآله. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها الله ما شاء الله. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه